خوتي، ما تلومونيش كي راني مبهدل في هذاك الكذاب الملعون. لا، انا ماشي متبعك، ما نعرفكش. les fans متبعينك، على بالهم بلي عندك لاكوست واحدة من الصيف اللي فات درت بها trois clips، يا العريان يا المقطع، وتقول لي نصرف على لاكوست. قول لهم بلي راك تصرف على التشوتشنا، يلي تظل تشوتشن وما تشدش même pas الخرا. القعره تاعك ولا تقد الدنيا متشوتشنا. قول لهم دوك انا نفضح، شوف نردك، شوف نردك اكبر 8 كا في l'Algérie. زيد زيد، قول لهم يا الكذاب يا الملعون، يا اللي تقول لي نصرف 28 مليون على لاكوست وانت دراهمك راحوا كاع تعمر. قولهم قولهم كي عطاك السيد survêt في تيبازا tourner بها كليب هربت له بها. عندك survêt واحدة لابسها عندك 3 سنين، الصنان، ريحة الصنان ولات صفرة من العرق. جيت تهايدي عليا انا، تهايدي على شيكورك. ما عليه، استنى برك، اقسم بالله العلي هاك تبهدلت ومزاك تبهدل. ورا شو الناس راي انا هاك بنت فرشه على بالك، الناس كاع راهي تطيح لك ومزال. او جماعة، لا كنت طايحين محقق كونان واكو تقولوا لي هاك m'abonner. تصاور بعثوهم لي les fans، هما اللي remarquaو survêt واحدة في 15 سنة. انا ما نشوفو ما نقدر ما كذا في منا، كان بيناتنا خدمة. دوكا كل واحد يروح يقود باش تفهموا بلي انا ما ندخل في لعب حتى عطاي، واللي يدخل في لعبي مقودة عليه.